بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Amen.
نبي سلام عليكم، يا رسول سلام عليكم، يا حبيب سلام عليكم، صلوات الله عليكم، مشرق البدر علينا قد فات من غل وضر، مثل غصنك ما رأينا قد يا وجه سروري، عند شمسنا أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت இந்த கொடியை ஏற்றத்தினை தொடர்ந்து எமது
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على السلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب Yeah.
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم அன்னவர்களின் உடைய புனிதம் நிறைந்த மாதமான ரபீயுல் அவ்வல் மாதம் பொறுத்து மாபெரும் மீலாது கொடி ஊர்வலம் இன்னும் சொற்ற வரையிலே எமது கல்வி கருத்தை பதிவான Thank you.